السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصباح الخير للجميع. اليوم إن شاء الله رح نحكي عن the over-the-counter medications used to treat cough. As we know, cough is one of the most common health conditions where patients seek medical treatment either by their own or by referring to the pharmacist. وبالتالي يعني الكف كفارماسيست إحنا هو من أكثر الهيلث كونديشنز شيوعا اللي ممكن إحنا نشوفها نتعامل معاها ونضطر إنه نعمل dispensing ل medications to treat cough. فاليوم إن شاء الله we will talk about we will define cough, then we will talk about the types of cough, then we will move on to talk about the medications, specifically the OTC medications used to manage cough. So we start with a definition. Cough is a reflex action that helps clear the airways. إذن هي عبارة عن reflex action. Okay? يعني هي ردة فعل جسم طبيعية تلقائية for what? To help clear the airways. يعني الهدف إنها بدها تنظف وتفضي الأيرويز اللي هم respiratory tract واللي هم التراكيا ولا البرونكاي and the bronchioles. Okay. To clear them from what? إيش بالضبط الكف بده يخلص الأيرويز من إيش؟ Of irritant, mucus or foreign substances. إذن الأشياء اللي بتكون بالعادة موجودة أو بتدخل بالأيرويز وبالتالي بصير في initiation هذا الريفلكس أكشن اللي هو الكف بيكون in response لدخول irritants أي مواد يعني خلينا نحكي بتسبب irritation، بتسبب اللي هو خلينا نحكي تحسس mucus. أوكي، أو in case of foreign substances let's say مثلا micro pathogens أو اللي هو يعني microbes مثلا بحالة respiratory infections. أوكي، طبعا يعتبر الكف هو natural defense mechanism للجسم، طريقة دفاع طبيعية that is designed to protect the respiratory system. الهدف منها حماية جهاز التنفسي من هاي foreign substances، من هاي irritants أو mucus to stay in the respiratory tract. أوكي، هلا لما air passages بالثروت واللنجز become irritated، لما يدخل irritant أو أي foreign substances بتسبب irritation أو بتسبب blockage، ممكن تسكر بشكل كلي أو جزئي airways، الجسم هون زي ما حكينا بيستجيب بشكل سريع by expelling the air to remove the irritant أو excess mucus اللي موجود بالairways. أوكي، طبعا بالعادة معظم يعني حالات الكف اللي بتيجي على الصيدلية بتكون associated أو as a result أو a symptom of an upper respiratory tract infection، وبالعادة it is treated with the available over-the-counter medications that do not require prescription. ندخل أكتر بالكف نعرف الميكانيزم اوف أكشن. ليش نعرفها؟ أو اللي تسي الميكانيزم اوف كف، كيف بصير الكف مشان شوي نقدر نفهم أكتر التايبس اوف كف والأدوية اللي رح نستخدمها أو ممكن نصرفها للمريض بالتريتمنت. زي ما حكينا بالعادة الانفكشن بالupper respiratory tract هو بيكون الأساس أو هو المسبب الرئيسي. This infection produces inflammation. إذا مع الانفكشن بصير في عند البيشنت inflammation، بصير في irritation بالثروت والتراكيا. This would stimulate the cough reflex. هذا رح يحفز الكف reflex. طبعا إذا بالأساس بده يكون في triggers. في triggers like what؟ إيش التريجرز لازم نكون عارفينها؟ like السموك، دخول أي نوع من أنواع الدخان داخل الأيرويز. البرفيومز، في ناس مباشرة بصير عندهم هذا الكف ريفلكس in response to smelling perfumes أو أي scents، أي روائح شو ما كانت. in case of noxious fumes اللي هي عبارة عن الغازات اللي بتكون سامة، هاي برضو تعتبر irritants للأيرويز in case the individual smells them. in case of speech مرات لمجرد الكلام بصير في إيش
بتحفز هذا الريفلكس في الجسم وبيصير في كف. in case of exercises in case of cold weather أو cold air. كمان in case of eating كثير بنشوف أو يعني جربنا إنه while being eating ممكن يصير فجأة عند الشخص يعني يعتبر هذا irritant الأيروي، خاصة إذا بيصير في choking أو دخول لجزء من الأكل أو الإشي اللي شربه الشخص للأيرويز مباشرة. الجسم بشكل سريع وبشكل urgent بيعطي الكف reflex also in case of humidity. أوكي. هلا هاي طبعا التريجرز بالعادة بتكون triggers for what أو to which type of cough للدراي non-productive cough. إذا بالعادة هاي التريجرز بتكون مصاحبة أو هي إذا بتتسبب كف، الكف اللي بتتسببه بيكون dry and non-productive، يعني ما في mucus is producing from the airways. أوكي. بالعادة هذا الكف كمان له other names such as reflex cough or irritant cough. زي ما حكينا بصير in response to the stimulation of cough receptors in the airways. هون في عنا السلايد هذا يعني it explains further the mechanism of cough. بحكي لنا أي trigger أي irritant أي foreign substances موجودة بالairways مباشرة مين رح يستجيب إلها في respiratory tract؟ رح يستجيب إلها receptors. هاي receptors رح تعطي signals للكف center in the medulla oblongata in the brain. أوكي. الميدلا oblongata موجود بالبرين. أوكي. زي ما إحنا شايفين، فبتاخد أو بتيجيها السيجنالز through the afferent nerves. طبعا النيرفز بالنيرفس سيستم يعني divided into afferent nerves and efferent nerves. الافferent nerves هي بالعادة بتنقل it transmits أو they transmit the signals from the different organs different sites in the body to the brain to the central nervous system. وبعدين الجسم إذا بده يعطي ريفلكس هاي السيجنالز كيف ببعتها من خلال الافيرنت نيرفز للسبيسيفيك سايت اوف اكشن. فإن the case of cough هون بصير في السيجنالز are transmitted through the afferent nerves to the cough center in the medulla oblongata. وبعدين بيستجيب الجسم أو اللي هو الكف سنتر بأنه يعطي ريفلكس. هاي السيجنالز بتم يعني كمان إرسالها من خلال الافيرنت نيرفز لوين؟ للإكسبيراتوري muscles in the respiratory tract، وبالتالي هون بصير في ريفلكس على شكل كف. There are 3 types of cough. Okay. إذا في عندنا 3 أنواع من الكف. إيش هم هاي الأنواع؟ The first one is dry cough بنسميه irritating cough أو non-productive cough. إيش اللي بيميز أو إيش الكاركترستيك في الدراي كف؟ من اسمه dry هو السعال الجاف. There is no production of mucus or phlegm. ما في إشي بيطلع مع الكف. تمام؟ هو عبارة عن سعال جاف. Okay. The second type is chesty cough. chesty cough أو اللي له other names non-productive cough أو wet cough. It's completely the opposite of dry cough. Dry cough, no mucus. Meanwhile, in case of chesty or productive cough, there is production of mucus. إذا بيكون في اللي هو بنسميه البلغم اللي بيطلع مع المريض while coughing. The third type is chesty but non-productive cough. إيش اللي بيصير بهذا النوع أو كيف ممكن نميزه؟ chesty it means في congestion عند البيشنت. إذا في احتقان. أوكي. في احتقان عند الشخص بالairways وهذا بيبين ويلاحظ while coughing but without any mucus production. ما في أي production بالميوكس. بالعادة chesty but non-productive cough بيكون associated with wheezing. أوكي. اللي هو الصفير الصوت اللي بنسمعه while breathing أو feeling of tightness. المريض بيحكي لك إنه في إشي ضاغط على صدري ومش قادر مثلا أتنفس. تمام. كمان في cough categories. يعني we can categorize cough into 3 categories according أو based on the duration. المدة اللي بيعاني فيها المريض من الكف من خلالها بقدر أشخص يعني to which category of cough it belongs. So there are 3 types. There is acute cough. acute cough إذا كان الكف lasting for less than 3 weeks. إذا مدة قصيرة أقل من 3 أسابيع هاي بنعتبرها acute cough. Okay. The second category is subacute cough which lasts between 3 to 8 weeks. Okay.
And the third type أو the third category is chronic cough. هنا اللي هو السعال المزمن which last more than 8 weeks. تمام. طبعا معظم الحالات اللي نحكي فيها واللي بتحتاج OTC medications هي اللي بتكون بأي كاتيجوري. بحالة الأكيوت كف اللي بتكون associated زي ما حكينا مع upper respiratory tract infection المفروض ما تطول عند المريض ويصير لها resolution. لكن إذا في لها أسباب تانية، إذا المريض عم ياخد أدوية، هاي الأدوية هي عم تعمل induction للكف، يمكن هذا الإشي يضل as chronic cough ما دام السبب الرئيسي موجود. Okay, so what is the cough treatment؟ كيف ممكن نعالجه؟ ال product choice أو ال drug choice أو ال OTC choice mainly depends on the type of cough. إذا بالأساس نعتمد إيش نوع الكف إحنا بنعالج، وبالتالي هون بيكون في عنا 4 remedies أو 4 categories من ال medications used to treat cough. The first one is اللي هو ال cough suppressants، أوكي، أو اللي بنسميهم ال antitussives. فنفس الكلمة cough suppressants هم نفسهم antitussive agents. الcough suppressants من اسمهم they suppress the cough، بيعملوا تثبيط وتخفيف للكف. بالعادة الcough suppressants يستخدموا to treat dry irritating cough اللي ما بيكون فيه أي mucus production، لأنه لما تفكروا فيها يعني أي productive cough، أي chesty cough يعني فيه mucus production، ما بصير إحنا نعطي للبيشنت كف سبريسنت لأنه لازم يتخلص من هذا الميوكس. أوكي، it should not stay inside the airways لأنه رح يعمل blockage، وهيك بنكون إحنا عملنا يعني more progression للcondition أكتر من إنه عالجنا. The second category اللي هي expectorants drug cough expectorants من اسمهم expectorants يعني they help expelling the mucus outside the airways. تمام. بالتالي هذول بينعطوا بحالات الchesty productive cough. expectorants sometimes we call them mucolytics لأنهم بيعملوا lysis للميوكس، بيساعدوا بتحليل الميوكس بالعادة بيكون thick، فلأنه thick مش بسهولة مع الكف يطلع، فبنحاول نساعد المريض إنه يطلعه من خلال dispensing and administering cough expectorants أو الميوكس expectorants. The third category اللي هي decongestants من اسمهم decongestants. okay, so they relieve and reduce congestion. التايب of cough المناسب نستخدم فيه decongestants هو الchesty non-productive cough اللي هو حكينا النوع اللي بيكون الثالث، اللي بيكون البيشنت ما عنده production of cough لكن في عنده congestion and بيكون في عنده برضه مع اللي هو الويستنج ساوند أو الويزنج. The fourth type of categories أو الكاتيجوريز الرابعة هي الديمولسنتس. الديمولسنتس اللي يعني بالعربي ممكن إحنا نترجمها as ملينات. الملينات هي عبارة عن يعني substances رح نحكي عنهم، بالعادة بتكون يعني natural products موجودة بشكل طبيعي، والهدف منها تعمل soothing الأيرويز، تلين هاي الأيرويز وتخفف الإريتيشن الموجود. We start with the first category which is cough suppressants أو اللي حكينا عنهم antitussives. هون رح نركز على 3 agents. The first one opioids. opioids طبعا بدنا نعرف إحنا لا يستخدم as over the counter medications، لكن يعني it is worth to mention them here، فرح نحكي عنهم ونمر عنهم بسرعة. mechanism of action الopioids they suppress cough through the action on the central cough center. إذا بشكل مباشر بيعملوا suppression بالكف سنتر، وبالتالي بيكون صار في suppression للكف reflex. بالعادة الأوبيويد بيستخدموا to treat of refractory chronic refractory cough اللي هو الكف اللي بيروح وبرجع ما بتحسن منه المريض، وبيكون بالعادة كرونيك، وبالتالي مدته بتكون طويلة على الأغلب أكثر من 8 weeks. تمام. الايجنتس اللي ممكن تستخدم من الأوبيويد، طبعا الأوبيويد أنواعهم كثيرة، لكن كوننا عم نحكي أو in the context of cough mainly 2 agents are used اللي هو morphine. Morphine reduces the cough within a week and the second one codeine. الكودايين طبعا كان يستخدم بشكل كبير، لكن بسبب الديبندنس، احتمالية الديبندنس واحتمالية الدرج abuse كونه هو واحد من الأوبيويدز، أدى إلى أنه يصير في limitation وكنترول more control على
استخدام الكودايين. أوكي. طبعا من أهم السايد افكتس اللي ممكن تصير عند البيشنت من استخدام الكودايين ممكن يسبب sedation، اوكي، اللي هو النعس. It may also cause respiratory depression، هاي تعتبر serious condition، خطيرة، بتخلينا نبتعد عن استخدامه يعني as OTC medication. لازم يكون، مفروض يكون بوصفة طبية. ممكن يسبب constipation as well as addiction، يعني ممكن كمان يسبب إذن اللي هو الإدمان. تمام. طبعا في بعض الدول لسه الكودايين بيدخل، كودايين الهيدروكودون بيدخلوا بالكف برودكت، ممكن ينصرفوا از او تي سي، ولكن في بعض في بعض الدول مثل الأردن طبعا لا يستخدم فيها، أو المفروض ما ينعطى فيها الكودايين as OTC medication because of its potential for abuse. المريض ممكن ياخد higher doses من المطلوبة، وممكن يصير في dependence، اعتماد عليه، اللي هو بداية الادكشن، وبالتالي بسبب كمان serious side effects that it may cause. The second antitussive agent اللي هو رح نحكي عنه اللي هو dextromethorphan. In fact, dextromethorphan is the most common non-opioid agent for cough. إذن هو طبعا لا يعتبر من الأوبيويدز. الميكانيزم of action له بتصير through decreasing the sensitivity of cough receptors، وكمان بيشتغل as antagonist على receptor اللي هو N-methyl D-aspartate receptor. هاي mechanism of action. من خلينا نحكي الادفانتجز للدextromethorphan انه it is available in different dosage forms including syrup, gel, extended release tablets, lozenges as well as strips. بدنا نعرف احنا كفارماسيست كمان هاي الادويه جماعه مهم نعرف الدوزز، مهم نعرف، لانها زي ما حكينا الكف ميديكيشنز بتمر علينا كثير بالصيدليات. بهمنا نعرف الدوزز، بهمنا نعرف فريكونسي إلها، بهمنا نعرف كمان الأعمار المناسبة اللي تنعطى فيها. الدextromethorphan مثلا it's not suitable to be used as OTC medication in children who are less than 4 years. إذا لاحظوا الأدوية مرات بتكون OTC medications لعمر معين، لعمر أقل من هيك بتبطل تكون OTC medication، تحتاج prescription. تمام. اليوجوال دوز بالعادة بتكون من الاكستندد ريليز 60 ملي جرام twice daily لحتى نعمل، إذا بدنا نعمل coverage ل 24 hours. أهم السايد افكتس ممكن تصير عند البيشنت اللي هي nausea, vomiting, constipation and drowsiness، يعني mainly GI related side effects. The third antitussive agent or cough suppressant is benzonatate. البنزوناتيت هو عبارة عن peripherally acting antitussive agent، يعني mainly ما بروح بيشتغل على البرين، ما بيشتغل على الكف center in the brain. It acts by anesthetizing the stretch receptors باللنجز والبلورا، وبالتالي هيك بتعمل inhibition أو بتخفف من الكف reflex. موجود على شكل كبسولز البنزوناتيت، وأهم والدوزز بتكون between 100 ملغ to 200 ملغ 3 times daily. The most common side effects reported in patients using benzonatate are hypersensitivity reactions, bronchospasm, chest numbness, and constipation. وهي أمثلة على الأنتيتوسبس اللي هم من، يعني خلينا نحكي التريد نيمز اللي ممكن تمر علينا بالأردن. بالعادة رح تشوفوا إنه مثلا الكودايين، دextromethorphan بالعادة بيكونوا موجودين بكومبينيشن، يعني بكومبينيشن مع either one medication ومرات مع two medications. تمام. فمثال عليها الكودايين موجود بالريفاكود مع الباراسيتامول، فهو combination. الريفاكود هي combination between codeine and paracetamol. والدكستروميثورفان بيكون موجود باليونيفيد دي ام. طبعا في يونيفيد دي ام، في يونيفيد اكسترا. باليونيفيد دي ام بيكون موجود مع سيدوإفيدرين which is a decongestant agent and tripronidine which is an antihistamine. Now we move on to the second category اللي هي الكف expectorants. The most commonly used expectorant
is guaifenesin. Okay, إذا الجوايفنسين أكثر over the counter medication used as expectorant. وحكينا الاكسبكتورانتس الهدف منهم يساعدوا بإنه to expel the mucus outside of the lungs. هون الجوايفنسين كيف بيشتغل؟ it reduces the viscosity of the mucus in the airways. Okay, it also inhibits the cough reflex sensitivity in patients بحالة اللي عندهم hypersensitivity للكف receptors، اللي يعني معنى آخر أي irritant ولو كان بسيط ممكن مباشرة to initiate الكف عندهم. الدوز من extended release guaifenesin is between 600 milligram to 1200 milligram every 12 hours as needed. يعني المريض بياخده ما في داعي ياخده بفريكونسي أكثر من كل 12 ساعة، ولكن as needed. يعني المريض عم بيشكي من أعراض بياخد من الميديكيشن، ما بيشكي ممكن to skip the dose وما ياخدها. موجود على شكل تابلتس وسيرب. أهم السايد effects اللي بسببها هي nausea, abdominal pain as well as dizziness. other less used agents ما رح ندخل بتفاصيلهم، اللي هم الأمونيوم كلورايد and squill. السكويل هي عبارة it's not يعني completely synthetic medication، هي عبارة عن plant بالعادة يعني تعتبر هي من الهيربال medicine choices لحالات كتيرة من respiratory conditions أو respiratory diseases. أوكي. The third category اللي هم decongestants. اللي حكينا decongestants أكتر إشي مستفيد منهم أو بأي حالة أو بأي نوع من الكف بحالة اللي هو chesty non-productive cough. عند البيشنت في congestion ولكن ما في production of mucus. هون بيكون بنفكر decongestant. طبعا يعني ممكن نستخدمهم لحالهم، ممكن نستخدمهم مع combination of other medications. هلا مرات المريض بيكون صار عنده بيكون في congestion with mucus، بهاي الحالة لازم نستخدم الأفضل نستخدم البرودكت اللي فيها combination من decongestant with الكف أو الميوكس expectorant. أمثلة أو إيش هم الagents decongestants اللي هم السيدو إفيدرين، فينيلفرين and إفيدرين. وردي حكينا إيش الاستخدام. طبعا الديكونجستنس رح نحكي عنهم، يعني هون مريت عنهم لأنه رح نحكي عنهم بشكل موسع بشكل ديتيلد لما نحكي عن في حالة اللي هو الالرجيك رينايتس ولما نكمل بريسبيراتوري كونديشنز. آخر جروب اللي هم الديمولسنتس، اللي هم حكينا الديمولسنتس هي عبارة عن ملينات، هم عبارة عن substances that soothe and protect and give protective effect من الirritation أو أي inflamed mucous membranes inside the airways. فهي بتعمل تليين ترطيب وبالتالي حماية من الirritation وبتخفف الاستجابة لأي irritant ممكن بدخل على أو موجود بالairways. So they are commonly used to relieve and alleviate symptoms of cough through forming a protective film over the throat. لما المريض يستخدم هاي الديمولسنتس هاي ملينات بتعمل على شكل protective film، يعني طبقة. الفيلم هي نفسها لاير، هي طبقة بتعملها بطبقة حاجزة أو حامية داخل الثروت وداخل respiratory passages. من الأمثلة عليها اللي هو الهاني، العسل يعتبر من ديمولسنس. مشان هيك احنا بنحكي الشخص بالعادة اللي بيكون عنده سعال انه بننصحه من الاشياء اللي بننصحه فيها اللي هو يستخدم العسل. امثلة تانية اللي هي السليبري المبارك، هذا نوع من انواع برضو البلانتس بيحتوي على ميوسيلج. الميوسيلج اللي هو الصمغ، فهي مادة شبيهة بالصمغ أو اللي هي like gel like بتصير لما تنخلط مع المي. أوكي، فهي على شكل جل أو على شكل صمغ. فهي برضو إذا بشربها الشخص زي العسل رح تعطي soothing و emollient effect inside the throat and the airways. Other examples include licorice root, cherry bark, as well as glycerin.
نرجع بنأكد إنه الديمولسنت هاي ممكن إحنا ننصح فيها أي مريض يعني experiencing any type of cough، كان عنده acute cough ولا chronic cough ولا كان عنده dry cough أو productive cough أو chesty non-productive cough، في أي نوع دائما ممكن نستخدم أو نلجأ كمان للديمولسنتس. طبعا يعتبروا هم cheap، they are also harmless، وبالتالي يعني نستفيد منهم كمان for their useful placebo effect. طبعا في عندنا كمان جروب اللي هم الانتي هيستامينز. الانتي هيستامينز ايش بالضبط دورهم هون بالكف؟ دورهم انه they exert a central and peripheral inhibitory action on a neuronal pathways that are involved بالكف reflex. تمام؟ إذا هون جروب آخر ممكن نستخدمه، ورح نشوف الأنتي هيستامينز هاي بتمر معانا بعدة health conditions من ضمنها الكف. طبعا هون بدنا نعرف إنه الأنتي هيستامينز في منهم sedating وفي منهم non sedating. ممكن نستفيد إحنا من السيديتنج أو sedative effects للأنتي هيستامينز لحتى يفيد الناس اللي cannot يعني people أو patients who cannot sleep during the night because of continual coughing. الناس اللي بتيجي عليك على الصيدلية بتقول لك أنا بطلت أعرف أنام بالليل من كتر السعال. بهاي الحالة ممكن نفكر لهم بسيداتيف agent من الأنتي هيستامينز بحيث يساعد يعني to induce sedation، يسبب له نعاس وبالتالي يساعد بالنوم. كمان ننتبه إنه الأنتي هيستامينز have anticholinergic side effects. أوكي، لما نسمع دائما كلمة anticholinergic effects أو side effects لازم نفهم إنه بصير في دراينس بالجسم. فهو الدراينس اللي إحنا بدنا إياه أو نحكي هو beneficial في حالة الكف، اللي هو الدراينج اللي بصير بالبرونكيال والنيزل سكريشنز. مشان هيك بنشوف أنتي هيستامينز ممكن ينصرفوا بحالات الكف، ممكن ينصرفوا بحالات الألرجيك رينايتس، الناس اللي عندها رينوريا، عندها يعني روني نوز. فبالتالي because of the antihistamines anticholinergic effects ممكن نستفيد منهم حتى نخفف من هاي السكريشنز. كمان الانتيهستامينز إن شاء الله رح نحكي عنها بالأذر توبكس بشكل موسع. الافيلابل كومباوندز بالذات اللي يستخدموا بالكف اللي هم دايفنهيدرامين، بروميثازين، تريبروليدين. finally بدنا نعرف إنه treatment of cough in children مش كل الأدوية اللي الكف products نعتبرها safe بالadult معناها هي safe بالchildren. في منهم not safe، في منهم safe ولكن بدوزز معينة، في منهم safe لحد عمر معين. فدائما نراجع معلوماتنا بخصوص هذا الموضوع. كمان بدنا ننتبه إنه نحاول دائما مع الchildren إنه يعني نستخدم خلينا نحكي non pharmacologic يعني نعطيهم non pharmacologic recommendations أو choices بدل ما نستخدم الأدوية بشكل مباشر. مثلا ننصحهم بالأورال hydration، باللجوء للwarm fluids such as soup, tea, etc. كمان the use of honey. لكن هون ننتبه إنه العسل استخدامه بالأطفال بيكون للعمر اللي هو أكثر من سنة. أقل من سنة إحنا بنعرف إنه العسل ممنوع. الكف لوزنجز، هارد كاندي اللي بتشتغل as emollients أو اللي هم الديمولسنت اللي حكينا عنهم، بدل استخدام زي ما حكينا OTC medications مثل الميكوليتكس والإكسبكتورنت والأنتيهستامينز. هيك بنكون خلصنا محاضرة اليوم عن الكف medications. في حدا عنده أي سؤال؟ يعطيك العافية دكتورة. الله يعافيكي. خلينا دكتورة ممكن تنزل لنا تشابتر؟ نعم دكتورة ممكن تنزل لنا تشابتر؟ إن شاء الله.